هل تعلم هذه الحقائق المذهلة عن الحيوانات؟ أولاً، عيون البومة لا تتحرك، لذا يجب أن تدير رأسها بالكامل لترى. ثانياً، طائر القطرس يمكنه الطيران لعدة أشهر دون أن يهبط على الأرض. ثالثاً، لو كان حجم النملة بحجم الإنسان لكانت سرعتها ضعف سرعة السيارة. رابعاً، التمساح لا يستطيع إخراج لسانه أبداً. خامساً، إذا أضرمت النار في العنكبوت سينفجر مثل البارود. سبحان الله الذي خلق فأبدع.